السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اخواتي الغاليات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم مختلف، بغيت نهضر لكم على هاد المساحة So Smart اللي كتعصر بوحدها، اللي تهنيكم من تماره. نقول لكم رايي فيها واش عملية ولا لا. ولا كنتي حبيبتي مهتمة انك تاخدي بحالها فبقاي معايا تشوفي هذا الفيديو. المهم اخواتي، راه متوفرة حاليا هنا في اسبانيا، وكاينه في المتجر جيفير. ما عرفاش واش كتباع في المتاجر الاخرى، لكن اونلاين موجودة في AliExpress وفي امازون. المهم اخواتي، انا شريتها من جيفي. الشكل ديالها هو هذا، كيجي السطل ديالها صغير، يعني حجم صغير. مثلا غادي نعبرو، غادي نقول لكم العبار ديالو بالضبط. هذا هو الشكل ديال السطل. نعاودو مرة اخرى، كيهز 8 لتر ونص ديال الماء، 8 لتر ونص ديال الماء. يعني ساهل انك ما كياخذش مساحة بزاف، ساهل انكم تخبعوه في اي بلاصة ولو ان كانت المساحة صغيرة. الشكل ديالو هو هكا، كيجي لداخل، كيجي فيه لاصه ديالو، كيجي هكا desmontado. المهم ساهل انكم تمونطيوه، ومتين صراحة، متين، وكتفتح بسهولة، كتفتح بكل سهولة. هذا هو الشكل ديالها من الداخل. كتجي فيها هذيك اللعيبة من الداخل، كاينه واحد موبيطه اللي كتجي يعني completa، كتجي مركبة وكلشي فيها موبيطه، اللون ديالها gris على هذا الشكل اللي كتشوفوا، ومتين صراحة. لا العصا ديالها ولا هاد الموبيطه متين. وكيجي فيها لداخل غيار اخر في اللون الابيض. وهاد الموبيطه صراحة رطبه، وكيتباعوا حتى بوحدهم اللي بغاو يشوهم بوحدهم. كما شفتوا معايا فالسطل ديالها راه صغير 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 بزاف، ماشي من هذاك النوع اللي كبار اللي فيهم double، فيهم جوج جهات فين كيعصروا. هذا لا، هذا صغير. هذا هو المتوفر اللي كيتباع هنا. هذا شريته من جيفي، الثمن ديالو ب 22 اورو و 90 سنتيم، تقريبا 23 اورو. كما شفتوا معايا هذا هو السطل اللي عمرته بالماء، درت فيه الماء كاين 8 لتر ونص، درت فيه. المهم ما عمرتوش، راه عنده mínimo و máximo. المهم درتو، غادي نوريها لكم، غادي تفتحوا غنوري لكم درتو تما فين، يعني غنحط máximo. غادي نعطيكم كلشي، كل المعلومات حتى العبارة كلشي، لاني انا نيت قبل ما نشريه دورت على الماركة في اليوتيوب بالضبط. هاد الماركة ديال جيفي ما لقيتش، لقيت فيديو او جوج فيديوهات بالفرنسيه، ولكن ما فيهمش المعلومات، ما فيهمش كل المعلومات. المهم غادي نعبرو نقول لكم العبار ديالو. فيه 40 سنتيم في الطول و21 سنتيم هكا في العرض ديالو، هي 21 سنتيم. المهم هو متين كما قلت لكم، كيبان مزيان. ها هو ملي كنفتحوه هذه راه كتطلع بوحدها. دابا غادي نسدو، كيبان مزيان. راه درت فيه الماء، ها هو فين ال máximo ديالو. هنا كاينه واحد العلامة صفراء تماك فين نحط يعني ال máximo ديال الماء، فين نوصلوا الماء. ساهل باش نسدو، راه ساهل. ها هو صافي سديتو. غادي ندير فيه هذا المنظف، غادي نديرو هنا باش خدام. دابا كما شفتوا معايا الماء راه هنا. هنا عنده هاد البطونه هذه، كنضغط عليها هكا وكتعمر هاد الجهة، كتعمر بالماء. ما عاد كتبان لكم مزيان ولا لا؟ غادي نحاول. هي منين كنضغط عليها كتعمر بالماء. هذه هي الموبيطه. المهم هاد العصا عندها راه طويل ومتين وكيمشي في جميع الاتجاهات. المهم انا غادي كتعصر مزيان صراحة. بغيت كاول تشفيفه هكا او نعصرها كاملة. غادي نجرب معكم كلشي. كتنقي مزيان، كتنقي الارض مزيان، يعني بحالها بحال المبيته العادية. مازال غادي نوري لكم الفرق. الا فالقناة هذوك الجناب فما كتوصلهمش، ما كتنقيهمش، ماشي ما كتنقيهمش مزيان، ما كتوصلهمش. لان علاش؟ لان عندها هاد اللعيبة هنا، هذا البلاستيك من نوع. شوية قاصح، يعني ولا ضربناها مع شي حاجة هكا فيمكن تجرح لنا شي حاجة. كما كتشوفوا معايا انا صراحة عجبتني، ما ندمش على انني شريتها. مرة اخرى غادي نضغط على هذه البطونه مرة اخرى، كتشللها مزيان، كتخرج نقية كما كتشوفوا معايا. صراحة كتمسك مزيان. عليها مرة اخرى كتعمر هاد الجهة هنا لداخل، كتعمر بالماء. دابا كنشللها، ومنين كنضغط هنا داك الماء فكيخرج مرة اخرى كيولي لهيها. المهم بحال عندها واحد الفلتر كتصفي، والماء هنا قلت لكم كيبقى نقي. غادي نعاود مرة اخرى. نفس العملية، غادي نضغط تعمر بالماء، ها هي كتعصر، وكما قلت لكم فهي رطبه ونقيه. الحاجة اللي دابا نقول لكم الفرق بين صوص مارس، دابا نقول لكم الفرق بين صوص مارس وبين هاد الموبيطه العادية. هذه انا ما نستغناش عليها، هذه manuelle يعني صبن وعصر. هذه كتعصر بوحدها، كتنقي حتى هذه كتمسح مزيان، هذه كتنقي اكثر. علاش؟ عندها هاد الجناب هادو كيوصلوا مزيان كما كتشوفوا معايا القنات هكا وكيمسحوا. هذه لا، ها هي هذه لا. شوفوا معايا هنا دابا غادي نوصلها هنا، شتي هذا حتى نوصلو هنا خصني ندير يعني نكون شوية هكا غير شوية باش ما نخبش هذاك الخشب هذاك الباركي غير شوية، وحتى مع موبليس هكا غير شوية باش ما نضربهاش هكا نهرس شي حاجة او هكا نخبش شي حاجة. هذه لا. صافي، كان هذا هو الفيديو ديالي. نتمنى يكون نال اعجابكم، ولا كنتوا اول مرة كتشوفوا الفيديو لاعجبكم الفيديو خليوا like وتعليق، وما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم باش تكبر العائلة ديالنا. شكرا بزاف على المتابعة والسلام عليكم.